أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. الذين آمنوا وكانوا يتقون لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة لا تبديل لكلمات ذلك هو الفوز العظيم. ولا يحزنك قولهم إن العزة لله جميعا هو السميع العليم. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. الذين آمنوا وكانوا يتقون لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة لا تبديل لكلمات لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة لا تبديل لكلمات الله.
ولا يحزنك قولهم إن العزة لله جميعا هو السميع العليم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان. والأرض وضعها للأنام خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجان من مارج من نار
رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم والضحى فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث بسم الله الرحمن الرحيم ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك ورفعنا لك ذكرك ورفعنا لك ذكرك
فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب الله أكبر صدق الله العظيم सब हज़रात एक मरतबा दुरूद पाक का नजराना पेश करें। चंद शार हजरत ख्वाजा पीर नसीरुद्दीन नसीर शाह साहब रहमतुल्लाह ताला अलैह के कलाम के पेश करके इजाज़त चाहूँगा। कोई लब खामोश न रहे, मोहब्बत के साथ दुरूद पाक पढ़िए सल्लल्लाहु अलैहि